Salam alaikum. Salut tout le monde. On va voir s'il y a du monde aujourd'hui. Aujourd'hui, le live est en arabe. J'attends juste que des personnes se connectent. Salam alaikum. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. قولوا لي فاش تجي وقولوا لي السلام باش نجاوبكم ونعرف شكون معايا هذا النهار. J'espère que vous allez bien. Pour ceux qui ne savent pas le live d'aujourd'hui, j'ai décidé de le faire en arabe. Premier live en arabe pour ma petite communauté arabophone. Il était temps que je m'y mette. Pour bien partager tout ce que j'ai à dire en arabe. Faites-moi un petit coucou quand vous êtes là. Et quand vous avez envie de rester là surtout. نتمنىكم تكونوا مزيانين. المهم اليوم بغيت نهضر معكم على لا غراتيتود. فاش كنقولوا ديك القضيه اللي كنقولوا الحمد لله، لا غراتيتود اللي كنشكروا فيها سيدي ربي. وبغيت بون ديجا غادي نقول لكم انه سي سور كو الفوكابولير ديالي في الديفلوبمون بيرسونيل بالعربيه شويه ناقص، دونك ما تديوهاش عليا لا قلت شي كلمه غلطه ولا شي حاجه ماشي هي هذيك. غمضوا عليها عينيكم ودنيكم، سي با غراف. المهم هو انه الميساج ديالي يوصل، هو الميساج يوصل. اللي ما كيعرفنيش فيكم، انا مونيا وراني بروفيسيونيل في هادشي ديال الديفلوبمون بيرسونيل. كنعاون النساء اللي عندهم بوتنسيال كبير فيهم باش يوصلوا للهدف ديالهم، لا كان هدف بروفيسيونيل لا كان هدف بيرسونيل، المهم ولا كانوا عندهم بزاف نتاع الاهداف يوصلوا ليهم. كنعاونهم يعرفوا راسهم ويخدموا على الدخلاني ديالهم باش يوصلوا لداك الشيء اللي بغاوه في حياتهم باردون. المهم قولوا لي فاش تكونوا هنايا، قولوا لي فاش تكونوا كتفرجوا في هذا اللايف. شنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم انه انا اكتشفت انه الديفلوبمون بيرسونيل والدين ديالنا متلاصقين مزيان وكيتمشاو كوتا كوت مزيان. هادشي اللي خلاني نكمل في هاد الخدمه هادي ونكمل في هاد الميتي هذا، في هاد المهنه هادي، باسكو لقيت انه هادشي اللي كيتقال في الديفلوبمون بيرسونيل لاصق نيشان مع الدين ديالنا. الحمد لله نيت لاصق نيشان مع الدين ديالنا. وشنو كيقول لنا سيدي ربي وداكشي اللي كيقول لنا نيت نمشيو نقلبوا فيه هو الديفلوبمون بيرسونيل. فريمون الديفلوبمون بيرسونيل كما كيقول لنا سيدي ربي انه خصنا نفهموا الدخلاني ديالنا وخصنا نتخشعوا، خصنا نفهموا شنو كيقول لنا وشنو كيطلب منا ونفهموا راسنا مزيان. هذا هو الديفلوبمون بيرسونيل. دونك شنو لقيت انه كنديروا 3 غروس فوت. عندنا واحد 3 ديال الاغلاط كبار كنديروهم حنا كمسلمين. الغلط الاول هو كيتحاب لنا انه حيت خلقينا مسلمين صافي راح نسلكنا، صافي كلشي مزيان، ما غتوقع لينا حتى شي حاجه، عندنا الزهر داخلين الجنه، ما كاين حتى شي مشكل، وكيتحاب لنا حنا حسن من الناس الاخرين اللي ما اكتشفوش هذا الدين هذا غلط كبير. باسكو ما كيكفيش داكشي باش نخلق سميتي محمد ولا سميتي مونيا ولا سميتي حكيمه ولا عندي سميه المهم عربيه مسلمه، وداكشي ما كيكفيش. باش نخلقوا مسلمين، خلقينا مسلمين فعلا، عندنا 80% ديال الزهر، ولكن كتبقى 20% كبيره نتاع الخدمه على الدخلاني ديالنا باش نمشيو ونفهموا هاد الدين هذا شنو هو وشنو كيطلب منا وكي خصنا نكونوا وكيفاش خصنا نفهموه. هادشي علاش لقيت انه الديفلوبمون بيرسونيل لقيتو كيفهم لنا الدين ديالنا حسن من الناس ديالنا. سادير كو الناس اللي انا سمعتهم كيهضروا على الدين ديالنا ماشي ناس مسلمين، وبورطون هما اللي فهموا لي الدين ديالنا حسن ملي كنت فاهمه انا اللي مسلمه. دونك هاد القضيه نتاع غير خلقينا مسلمين صافي راحنا سالكين الدنيا هانيه ما عندنا ما نديرو، اجي غير نصومو ونصليو وصافي، هادشي ما كيكفيش. ثاني حاجه، الغلط الثاني اللي لقيته هو كاين الناس اللي عندهم مشاكل وفاش كتقولي لهم واسير شوف بسيكولوج ولا شوف
طبيب نفساني ولا شوف شي واحد اللي يعاونك كيقول لك نا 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 انا عندي الدين ديالي يكفيني، مهما عندك القران والدين ما تخافش. فعلا مهما عندك القران والدين ما تخافش، مهما عندك سيدي ربي ما تخافش، ولكن سيدي ربي ما قالكش ما تقلبش في حاجه واحده اخرى، ما قالكش ما تقلبش باش تكبر عقلك، ما قالكش ما تقلبش باش تكبر النفسيه ديالك والعقليه ديالك والدخلاني ديالك، ما قالكش هادشي اللي كيقول هكا بحال كيقول لك بحال قلتي له راك مريض شي مرض ذاتي، ويقول لك لا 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 ما نمشيش عند الطبيب، انا عندي الدين وعندي سيدي ربي صافي يكفيني. فعلا لا داك الدين كنا فاهمينه مزيان تا ولا اون بارتي دو نو، ولينا كنطبقوا داكشي بلا ما نخمو، ما كيجيناش شي مجهود كبير ولا شي حاجه. داكوغ سا فيدير فهمنا، سا فيدير راه حنا كنخدموا على النفسانيه ديالنا وعلى الدخلاني ديال دماغنا. داكوغ هكاك تقد داوي راسك لا كنتي خدمتي على دماغك. ولكن اللي عنده مشاكل في حياته، كلشي عنده المشاكل في حياته، وكاين شي مشاكل اللي كيتعاودوا و مازالين كاينين، مازال نفس المشاكل نفس المشكل كيولي سافيدير شنو سافيدير داكشي، سافيدير انه خصك تمشي تقلب على شي حل واحد اخر. سافيدير الحل راه بوغ لانستون ما لقيتيش غير في الدين وفي الصلاه وفي العباده وداكشي، خصك تمشي تقلب على شي حاجه اخرى اللي يمكن غادي تفهم لك داك الدين بواحد الطريقه مختلفه. وي كوكو لطيفه وي بواحد الطريقه مختلفه اللي غادي تكبرك جوستومون في العقليه ديالك باش دوز لواحد النيفو هو مختلف وكبير وعالي على هذا النيفو اللي راك فيه. دونك الناس اللي كيقولوا لي نا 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 ما نمشيش، مالي انا نمشي نشوف بسيكولوج، انا ماشي مريض. لي بسيكولوج ماشي غير الناس مرض، لي بسيكولوج الناس اللي عندهم شي مشكل كيفرينيهم في حياتهم ما كيخليهمش يزيدوا لقدام. دونك ان بسيكولوج غادي يعاونوا لي كوتش، سي باغي لي كوتش كيعاونوا الناس باش يدوزوا من ان بوين ا لان بوين بي لان بوين سي حتى يوصلوا للهدف ديالهم، يعاونوهم يوصلوا للهدف ديالهم بواحد الطريقه اللي ما كانش في بالهم من قبل. ديموا لطيفه اون كونتراديكسيون فاش اوصلني ميساج فوكال ديالك انا غادي نجاوبك، ولكن قولي لي اون كونتراديكسيون فاش. دونك هادشي اللي كنقول لكم هذا الغلط الثاني، هو انه بنادم يدير لا بارير ويقول لك نو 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 نورمالمون انا غير الدين خصو يكفيني والقران ديالي يكفيني، ما نمشي نشوف حتى شي واحد، ما نورمالمون ما محتاج حتى شي حاجه واحده اخرى. سي با فري، ربي بنفسه كيقول لنا allez chercher la science avec un grand S. كيقولوا الدواء في القران، مي بطبيعه الحال الدواء في القران وي بيان سور الدواء في القران، ولكن لا ما فهمتيش داك الشيء مزيان القران لا غير قريناه سي ديجا با مال، ولكن لا ما فهمناش وما تخشعناش معاه وما تخشعناش مع دوك الكلمات راه ما غاديش تلقاي الدواء في القران. علاش؟ لحقاش جوستومون هذا هو الغلط اللي كنديرو، كيتحاب لنا انه حيت سمعنا القران ولا قرينا القران صافي راه حنا غادي نبراو ولا غادي نداوا ولا مي طونك داك القران ما دخلناش في دماغنا وما تخشعناش معاه او بوين اللي غادي نحسوا بواحد لي زيموسيون ونكونوا كونفيان، سيتادير متقنين انه داكشي غادي يكون الحل ديالنا وغادي يداوي لنا النفسيه ديالنا والعقليه ديالنا. ça veut dire il faut pas avoir peur, il faut être confiant déjà. باش تكوني كونفيانت كاين واحد لو طرافاي ا فير، تا داك القران تا الصيام ديال رمضان تا الصلاه ديالنا. دونك سي فري tu as raison، معلوم كاين الدواء في القران، معلوم كاين الدواء في لي فيرسي، شاك فيرسي كيداوي سا سي سور، ولكن سا ديبون باينا طريقه غادي نقراو داكشي وسا ديبون باينا طريقه غادي نصليو الصلاه ديالنا. وانا جو سوي تري لوان ديت لا ميور في هذا لو دومين، راني كندابز عاد مع صلاتي باش نصليها فوقتي. دونك انا ما رانيش مثال كبير في هذا الشيء نتاع الدين، كنت في واحد المرحله وهبطت وعاود طلعت وعاود هبطت، دونك كندابز باش فريمون نقبط في هذا الشيء ديالي مزيان ونولي كما كنت. ولكن هذا الشيء اللي فهمته اليوم راه غادي يعاونني ندوز 2 3 4 نيفو سوبيريور على اللي كنت من قبل. وشنو لاحظت، وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم انا اليوم، لاحظت انه هذا الشيء اللي فهمته هو اللي غادي يعاونني على الدين ديالي ب1000 درجه،
بارابور هذاك الشيء اللي كنت كنعرفو، بارابور aux apprentissages. هذا الشيء اللي فهمته دابا هو اللي غادي يعاوني، وهذا الشيء اللي فهمته ماشي شي واحد مسلم اللي وصلوا لي. هذا الشيء اللي بغيت نقول، انه حنا مسلمين اوكي، ولكن شنو دايرين فريمون، شنو راه حنا كنديروا بهذا الدين ديالنا؟ ما كنديروش بزاف د الحوايج. ديجا ما كنشروهش بالطريقه اللي خصو يتنشر، ما كنقولوش عليه داكشي اللي خصو يتقال، ما كنفهموهش بشي طريقه اللي نقدو نوصلوه للناس باش يحمقوا عليه. المهم كان بزاف د الحوايج اللي ما كنديروهمش نيشان، وفاش لقيت انه اللي ماشي مسلمين ونصارى وسميتو هما اللي كيوصلوا لنا لا فالور ديال الدين ديالنا، بقيت غير مبهوده. Tu vois, c'est ça. Alors, ça monte et descend pour nous tous. Oui, oui, je sais. La foi, ça se cultive. La foi, ça se cultive. Comment tu peux partager sur les groupes marocains? Ben, en partageant tout simplement. À la fin du live, tu cliques sur partager. Mon compte, il est public. Tu cliques sur partager, tu le partages dans le groupe que tu veux avec plaisir. Merci Latifa. والغلط الثالث اللي كنديروه، دونك الغلط الاول هو انه كيتحاب لنا صافي خلقينا مسلمين صافي سلكنا. الغلط الثاني هو كيتحاب لنا انه غير حيت عندنا القران والدين صافي ما محتاجين حتى شي حاجه باش نزيدو نكبروا في الدماغ ديالنا والغلط وفي النفسيه ديالنا. والغلط الثالث هو انه كاين دوك الكلمات بحال ان شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، استغفر الله وداكشي اللي كنقولوهم بواحد لا فاصون اوتوماتيك وكيتحاب لنا حيت كنقولوهم صافي. بحال مثلا تسولي شي واحد تقولي له كي داير لاباس عليك، الحمد لله، جمعي كلشي وقول لاباس، ولات اوتوماتيك. سافدير ديك الحمد لله الي اون بيلوتاج اوتوماتيك، دايره بحال لي كرويونس ليميتونط اللي كنت كنهضر عليهم في لي زوتر لايف. C'est en pilotage automatique. Coucou Rachida. Ah, t'es trop chou. Une inondation de cœur, j'adore. Merci. Et هاد الحمد لله بغيت نهضر عليها اختصاصيا. جيسبر كو الولاد ما يفيقوليش، مي ان توكا هاد الحمد لله انا فاش فهمتها ما ديش نكذب عليكم، بكيت فريمون بكيت فاش فهمت انه كنت في واحد العالم اللي تحاب لي راني مزيانه، كنقول الحمد لله وكنقول ما شاء الله وكنقول ان شاء الله وكنصلي وكنصوم والمهم وكنقرا قراني وداكشي. لقيت راسي ما عارفه والو وما كنديرش داكشي نيشان نهائيا. فهمتوا؟ دونك خذوا مني هاد لا فيديو كيما بغيتو تاخذوها. انا سي جوست ان كونساي، سي جوست باش فريمون غير بغيت نوصلكم هادشي اللي كيعاونني انا في حياتي. رشيدة ولا سي كوم سا. شنو هي ولا سي كوم سا؟ je sais pas, j'ai pas trop compris. Voilà, c'est comme ça. Ah, والله c'est comme ça. C'est ça que tu veux dire? والله c'est comme ça. Ouais, peut-être. Donc شنو اكتشفت؟ انه شتي سيدي ربي كيقول لنا في الصلاه ديالكم خصكم تخشعوا. الخشوع لو بروبليم سي هذا الخشوع هي الحاجه اللي صعيبه كاع في الدين ديالنا. هو الخشوع. كتصلي صلاه كنتي دماغك في بلاصه وحده اخرى، كتصلي صلاتك وكيطلعوا عليك ولادك على عنقك، كتصلي صلاتك وواحد كيطيح لك شي حاجه في الكوزينه، انت كتصلي صلاتك وكتخمي في شنو خصك طيبي الغدا ديال غدا ولا بعد غدا. المهم الخشوع صعيب. كتقراي القران وكتنساي شنو قرايتي، كتقرايه وكتخمي ديجا شنو ديري من بعد. الخشوع ماشي شي حاجه سهله، ولكن الخشوع هي اللي فيها 200% ديال لا سوليوشن للمشاكل كاملين في العالم. هادشي اللي اكتشفتو، هادشي اللي بغيت نوصل لكم. لحقاش الخشوع شنو هو؟ فاش كنتخشعوا سافو دير كنعيشوا داك لو مومون اللي راحنا فيه، اما الصلاه اما قراءه القران اما الصيام اما شنو ما كان. الخشوع هو انه تعيشي داك لو مومون اللي راكي فيه 100%، تعيشي غير داك لو مومون. سافو دير لينيرجي ديالك ما راهاش كتمشي هنا ولهاه ولهاه ولهاه، راها غير في داك لو مومون. فاش كتخشعي وكتكوني عايشه داك لو مومون كتعيشيه بحال راكي فيه، بحال الذات ديالك فيه، بحال القلب ديالك فيه، بحال العقل ديالك فيه. وفاش كتعيشيه بهاد الطريقه كتخشعي سافو دير كتحسي بواحد ما عرفتش كي نقول لي زيموسيون، واحد الاحساسات يمكن
vous pouvez me corriger si je me trompe, انا je sais pas trop le vocabulaire، ولكن كتبقاو تحسوا بشي حاجه بحال راكم في داك لو مومون. الخشوع هو انه كتصلي صلاتك وكتخمي انه عندك جهنم على اليسار وعندك سميتو عندك الجنه على اليمين، وعندك سيدي ربي قدامك، وعندك الرسول صلى الله عليه وسلم قدامك، وراكي كتعرضي عليهم دوك السورات د القران، وراه سيدي ربي قدامك وكيقول لك طلبي مني شنو ما بغيتي اوني ليميتي وانا غادي نعطيك، وانتي كطلبي. اذن فاش كنت كنصلي صلاتي بالخشوع لازم كانوا كيطيحوا لي الدموع، ما يمكنش نتخشعوا وما نحسوش. وفاش كنحسوا وهذا الشيء اللي اكتشفت انه دوك لي زيموسيون اللي كنحسوا بهم هما اللي كيخرجوا من الذات ديالنا وكيتصافتوا في لونيفير. انا كنسميه لونيفير، مي لونيفير هو سيدي ربي، هو سميوه كيف ما بغيتو، مسلمين ولا ماشي مسلمين، راه عندنا شي حاجه من فوقنا اللي راه قابطانا، عندنا واحد لا بويسانس اللي من فوقنا. انا فاش كنهضر مع اللي ماشي مسلم كنسميها لونيفير، لحقاش حتى اللي ماشي مسلم راه كيعرف يتخشع وكيعرف حتى هو يطلب لسيدي ربي، وكيعرف بزاف د الحوايج حنا ما كنعرفوهمش. دونك ما كنديرش الفرق ما بين مسلم وماشي مسلم، ما عندي حتى شي فرق، كلشي بحال وكلشي مزيان. سي écrit dans سورة البقرة. وي سي écrit dans سورة البقرة. استجيبون نو ماشي قلتيها لي نسيت. سي demandez-moi et vous recevrez. استجيب لكم. je sais plus c'était quoi. demandez-moi et vous recevrez. المهم كاينه في toutes les religions، كاينه في beaucoup de cultures même، ماشي غير في les religions. كاينه في la physique quantique. la physique quantique ça veut dire الناس ماشي نسارة، c'est juste c'est des grands scientifiques كيقول لك انه l'univers il fonctionne comme ça، il fonctionne بلي énergies. فاش كتحسي بشي حاجه كتخرج منك واحد الانرجي، ديك الانرجي كتوصل لسيدي ربي، وسيدي ربي كيعطيك الحوايج اللي عندهم لا ميم انرجي. في لا فيزيك كانتيك كيقول لك سي باغي، لونيفير كيعطيك لي ميم فيبراسيون كدوك لي فيبراسيون اللي راهم فيك ديجا. دونك الخشوع سي كوا؟ سي اكزاكتومون سا. وفاش كنقولوا الحمد لله، الحمد لله جمع كلشي ويقول لاباس، والحمد لله واش دابا الصحه، واش عاد دابا الصحه غادي تزيان، والحمد لله راك عارف كلشي مريض، والحمد لله راك عارف كلشي عنده المشاكل. هذه ماشي الحمد لله. هذه فاش كنقولوا السلام لاباس كي داير، لاباس الحمد لله لاباس، الحمد لله جمع كلشي، هذه ماشي الحمد لله. هذه الحمد لله اوتوماتيك اللي ما عندها كاع علاش تقال، لحقاش كتقال بواحد الطريقه اللي كتسافت واحد الميساج غلط لسيدي ربي والونيفير ولي زينيرجي فيبراتوار اوتور دو نو. الحمد لله لا غراتيتود ديال بصح نورمالمون كتجيب الدموع، سيتادير كل صباح راني حاسه انه الحمد لله الحمد لله الحمد لله، زعما ما كاينش دي زوتر مو. الحمد لله عندي يدي، عندي عيني، عندي فمي، وقفت على رجلي، الحمد لله كنقد. كيقول لك سيدي ربي كيقول لنا ميم فاش كنسجدوا كنركعوا في الصلاه ديالنا خصنا نقولوا الحمد لله، لحقاش سي غراس ا لوي اللي كنقدوا نركعوا ونسجدوا. حنا دابا كيتحاب لنا صافي عندنا كل شيء عادي، عندنا صافي، عندنا الصحه، عندنا الدار، عندنا الطوموبيل، عندنا الاولاد، عندنا الفلوس، عندنا عيشه، صافي سي اكيا، حتى حاجه ما اكيز. غدا نقد ما نكونش كنبقى كنهضر معاكم باسكو مشاو لي الدماغ، ولا مشى لي العقل، ولا مشات لي الله يحفظ شي عين ولا شي يد ولا ما نعرف، ولا مشيت انا كاع مع هاد الدنيا هادي. دونك يا rien qui est normal. C'est comme tu dis comme banal, ça sort pas du cœur, souvent c'est juste de l'automatisme. C'est ça, c'est de l'automatisme. Mais ما خصش بنادم ياخذها غلطه هاد الهضره اللي كنقولها. سي فريمون اوتوماتيك، سي اوتوماتيك اي سي نورمال. راه 95% تاع العقل ديالنا كيخدم غير بالاوتوماتيك، كتبقى لنا 5% د المانيوال. وهذا المانيوال خص نكونوا واعيين به، خصنا ديجا نكونوا عارفينه انه سي اكزيست ونفهمو باش نفيقوا. دونك هذا الحمد لله فاش كنقولوا غير الحمد لله ما عندها حتى شي معنى. الحمد لله هي كاين شي بنادم عاود كيمشي غلط، كيتسحابلو لا طلب لسيدي ربي شي حاجه ما اكثر من هذا الشيء اللي عنده، راه ربي غادي يعاقبو، وربي غادي يقول له
وانت كاع ما بغيتيش تقنع، ما تقولش فيها الحمد لله، نبقى انا غير كنعطيك. هادشي اللي في الدماغ ديال بنادم. كيتحاب لنا انه سيدي ربي عنده دي ليميت، انه خصنا نحشمو نطلبو. لحقاش سيدي ربي قال لنا نقولوا الحمد لله ونقنعوا بهذا الشيء اللي عندنا. كيتسحاب لنا انه ما خصناش نطلبوا اكثر، واخا هو كيقول لنا طلبوا مني، انا كيعجبني فاش تطلبوا مني، مستعدات بيا تطلبوا مني وانا نعطيكم. سي كوم سا كسا فونكسيون لونيفير، هكا يفونكسيون سيدي ربي الله عز وجل، هكا il fonctionne comme ça. وفاش فهمت انا هادشي بدي كور دو فيزيك كوانتيك، c'est quand même quelque chose. زعما ça va vraiment changer ma vie et j'espère que ça va changer la vôtre. Faut que j'arrête et que je le sorte avec mon cœur. Ouais, en fait كنت هدرت في واحد لو لايف على l'intentionnalité، هدرت عليها en français. l'intentionnalité هي انه اشاك فوا نقولوا شي حاجه خص تكون واحد النيه مور ديك الحاجه. بإن النيه كندير هاد لاكسيون. فاش كنقول ما شاء الله واش كنقولها حيت فريمون خلقت سيدي ربي خلاتني حله فمي ما فاهماش هاد لي ميراكل ديال سيدي ربي، وكنقول ما شاء الله شوف هاد السماء وهاد النجوم وهاد الشمس وهاد هادشي كامل، ولا غير كنقول ما شاء الله حيت كنسمع الناس كيقولوا ما شاء الله ما شاء الله وصافي. نو، خص داكشي يخرج بالقلب وفريمون نحسو انه راه حنا قانعين بهادشي اللي عندنا، ولكن نطلبوا لسيدي ربي كتر. وعلاش صلاه الفجر ça me manque d'ailleurs صلاه الفجر. ان شاء الله ان شاء الله راني sur le chemin je sais que راني sur le chemin. كاع ما نقنطش باسكو راني عارفه راني غاديه لو chemin. كان خاصني شي حوايج نفهمهم باش ندوز لان نوتر نيفو، وهاد الحوايج راني كنفهمهم et ça va pas rater ça c'est sûr. mais شنو كنت كنقول لكم يا ربي؟ صلاة الفجر علاش مزيانه؟ لحقاش الخشوع ساهل في صلاة الفجر، الخشوع ساهل، و لي زينيرجي نتاع جوستومون لونيفير كيكونوا هابطين وكتحسي بهم. سافو تقدي تخشعي في الصلاه ديالك وتطلبي ديجا تقولي الحمد لله بالخشوع على هادشي كله اللي عندك، هادشي كله اللي عندنا، ومن بعد نطلبوا لسيدي ربي في لو سيلونس في لو كالم، طلبوا داكشي كله اللي تمنيتوه اون ليميتي. فهموا انه سيدي ربي ما عندوش لي ليميت كنديروهم حنا لراسنا. مي طلبوا شنو ما بغيتو الصحه طلبوها، بغيتو الشفاء طلبوا الشفاء، بغيتو الاولاد يقراو مزيان ويكونوا مزيانين ويكون عندهم مستقبل مزيان ويلقاو داكشي اللي بغاوه في حياتهم طلبوه، بغيتو دار طلبوا الدار، بغيتو جرده بالفواكه وبالشجر وبشنو ما بغيتو طلبوا شنو ما بغيتو. ما كاينش لي ليميت كنديروهم غير حنا لراسنا. وديك الساعات خصكم تكونوا متقنين انه حيت طلبتوا ربي غادي يعطيكم، ما فيهاش الشك. بوتيتر ماشي اليوم، بوتيتر ماشي غدا، مي خصكم تكونوا كونفيون انه ربي غادي يعطيكم. وباش انا اوجوردي عندي 100% دو كونفيونس، انا ديما كنقول الحاجه اللي كتزيدني في حياتي هي لا كونفيونس. لا كونفيونس سا فدير ما كنخافش، عارفه ربي غادي يعطيني، وعارفه ربي كيعطي، وعارفه ربي معايا، وعارفه هادشي. دونك ما عنديش 1% ديال الشك، ما عنديش. اي سي سا كي في افونسي. وفاش لقيت انه لا فيزيك كوانتيك والانرجيتيك لي كور ديال هادشي كيقولوا انه لا كونفيونس هي اللي كتزيدنا، ولا كونفيونس l'absence de peur هي اللي كتزيدنا، والابسونس دو بور هي اللي كتخلي لونيفير يعطينا. فهمت هادشي ديال الدين ديالنا، لا كونفيونس. ربي كيقول لكم ثقوا، ومن بعد غادي تشوفوا شحال ديال لي ميساجي ديال سيدي ربي قالوا له بغينا نشوفوا دابور، بغينا نشوفوا عاد نتيقوا، كيقول لهم نو تيقوا عاد غادي تشوفوا. شحال د لي سين صافت باش بنادم يتيق. شنو خصنا عاد نشوفوا اكثر من الشمس والسماء والنجوم ولي بلانيت؟ شنو عاد باقي شي حاجه تشاف؟ دونك لقيت راسي انه ديما تقت وديما شفت. وفاش تحت في هاد لي كور نتاع لا فيزيك كونتيك والانرجيتيك اللي فسروا هادشي، قلت بونيز الدين ديالنا شحال غزال الدين ديالنا. ولكن حنا ما حسن من حتى شي واحد. هادي سين كرويونس خايبه. حنا ما حسن من حتى شي واحد.
كاين الناس اللي ماشي مسلمين وحسن منا م 1000 درجه، كاين الناس اللي مسلمين وبقاو في لي باز، كاين الناس اللي مسلمين ومشاو يقلبوا اون بروفوندور، وكاين الناس اللي ماشي مسلمين وقلبوا اون بروفوندور وسلموا، هادوك حسن منا م 1000 درجه عاود. دونك ما عمر يتحاب لنا غير حيت خلاقينا مسلمين صافي، ولا غير حيت كنصليو ولا كنصومو صافي. كاين دي شوز ماجيك derrière هادشي كامل. c'est juste incroyable, c'est juste incroyable. Alors il m'a fallu beaucoup travailler sur l'argent et j'y travaille encore parce que mon éducation était pas besoin d'avoir beaucoup d'argent pour vivre. Du coup mou, je ne me permettais pas de me laisser en gagner plus. Ouais, je sais Latifa, c'était l'une de nos toutes premières conversations. Ouais, les croyances limitantes. دابا كيتحاب لنا حتى في الدين ديالنا داير كيتحاب لنا انه خصنا نقولوا الحمد لله، عندي صحتي، عندي دويره، عندي واحد الطويمه بيلا، عندي هادي صافي ما نطلب حتى حاجه، هاد الشيء يكفيني. ما حد عندنا هاد العقليه نتاع وانا بغيت غير نعيش غير شويه مزيان هكا بدويره بطوموبيل بسميتو وليداتي هكا قدام. ما حد عندنا هاد الافكار نتاع النقص، ما حد ما غاديش نخليو كي كنقولوا لابوندونس بالعربيه. ما عرفتش كي كنقولوا لابوندونس. ماما لا كتشوفي سلكيني ما عرفتش كي كنقولوا لابوندونس. الكرامه يمكن، الكرامه، ولا ما حد عندنا العقليه ديال النقص. انا خصني غير هاد شويه، انا خصني غير هاد شويه، انا قاده قنعه غير بهاد شويه. ما حد عندنا هاد العقليه بهاد النيه هكا نتاع النقص. ما حد ما غاديش نخليو لابوندونس تدخل لنا في حياتنا. الفلوس هي لابوندونس، ولكن ماشي غير الفلوس، كلشي لابوندونس ديال كلشي. لابوندونس د المحبه، لابوندونس نتاع المال، لابوندونس نتاع كي كنقولوا لها لي زانفون، لابوندونس نتاع بزاف د الحوايج. دونك هاد الحمد لله سورتو بنادم، سورتو اللي شاف هاد اللايف، بنادم يبدا يبدلها ويبدا يقولها بواحد الطريقه مختلفه. سيتادير الحمد لله ماشي بالسيف نقولوها للناس كي داير لاباس الحمد لله نا لا، الحمد لله نقولوها لينا مع راسنا ومع نفسنا. هاد الحمد لله فاش تفيقوا لا قبل ما تنعسوا تخشعوا معاها تيجيوكم الدموع. اسهل باش يجيو الدموع الدموع ماشي اصعب حاجه، الدموع يطيحوا بلا والو، ولكن الحمد لله فاش تخشعوا معاها قبل ما تنعسوا زوينه بزاف. الحمد لله على هاد النهار اللي دوزت، الحمد لله على هاد الوليدات اللي عايشين بصحيحتهم ويلعبوا ويضحكوا ويهضروا. الحمد لله. لابوندونس، الوفره وي سي سا الوفره. انا العربيه ديالي ثقيله لا ما كانتش مشكله، مي سي با غراف. كوكو حفيده، كوكو امينه، ميرسي بوكو صاحبتي. الحمد لله على هاد الوليدات، الحمد لله على هاد الدار اللي عندي وهاد الجيران اللي عندي وساهلين وظريفين وحنان، والحمد لله على الصحه ديالي اللي كتخليني كل نهار نضحك ونلعب ونتكلف بالولاد والدار وسميتو. والحمد لله ouais moi non plus je connaissais pas. الحمد لله على كل شيء. الحمد لله على هاد الحياة، والحمد لله اللي مازال عندنا عائلتنا، والحمد لله الحمد لله اللي راحنا مسلمين، والحمد لله اللي راحنا كنفهموا في الدين، والحمد لله اللي عندنا سورتو. الحمد لله نقدروا نقولوا الحمد لله على التليفونات، هاد التليفونات وهاد الفيسبوك حتى هو. علاش؟ معلوم الحمد لله كيخليونا نشوفوا دي فيديو بحال هادو، كيخليونا نتكونيكتاو ونقلبوا على لي كونيسانس، كيخليونا نكبروا العقل ديالنا والدماغ ديالنا باش نعطيو لوليداتنا ونعطيو عاود للناس اللي ما عارفينش هاد الشيء. الحمد لله على هاد الشيء. ما نساوش انه انترنت خصنا نحمدوا عليه الله، التليفون خصنا نحمدوا عليه الله، فيسبوك خصنا نحمدوا عليه الله، الكتوبه خصنا نحمدوا عليهم الله، وهاد الناس هكا اللي كيعاونونا وكيوريو لنا الطريق. بوغ موا انا نقول لكم لا في ديالي يا با بيزون ديتر ان غران سافون، شي شيخ كبير باش نفهموا دي شوز لواحد المستوى عالي. سي با اوبليغاتوار، سي بيان دو لي سويفر اوسي
d'avoir leur avis ولكن ربي عطانا العقل ديالنا باش نستعملوه العقل ديالنا. انا ديما كنقول لكم راه عندنا كل شيء فينا باش نفهموا راسنا ونفهموا الحياه ديالنا. دونك خصنا نستغلوا هذه الفرصه وناخذوا هاد لا شانس جوستومون اللي عندنا ونترانسفورميوها اون اون شانس اكسيبسيونيل. ماشي نبقاو غير في لا شانس نتاع راني خلقيت مغربيه ومسلمه، نو ماشي شغلنا في داكشي، خلقينا هكاك ولكن لما قلبناش شنو هو هاد الدين ديالنا راه حنا في نفس المستوى كهادوك اللي ماشي خلقوا مسلمين ولا اللي ما فاهمين والو في حياتهم. داكوغ دونك هاد لينيرجي وهاد لونيفير اللي انا كنهضر عليه ديما pour moi c'est Dieu. لشي حد اخر ça va être autre chose ماشي مشكل. المهم كنهضروا على هاد لا بويسانس اللي قابتانا كاملين لو فونكسيونمون ديالها il est universel ما مختلفش من واحد الدين للاخر ولا من واحد ليدوكاسيون ولا البيي الاخر ولا لا كولتور الاخرى، ما مختلفش. لو فونكسيونمون ديال لونيفير وديال سيدي ربي وديال هادشي كامل سي باغي. واحد الحاجه وغادي نكمل على هادشي، ما خصناش نبقاو نهضروا على سيدي ربي غير بالعقاب. غادي يعاقبك سيدي ربي الا درتي هادي وهادي، غادي يعاقبك سيدي ربي الا درتي هادي وهادي. نو ان فيت راه حنا كنعاقبوا راسنا براسنا. نقولها لكم باسكو هادشي نتاع لي زينيرجي فاش كنبقاو نهضروا غير في الحاجه الخايبه ونبقاو نحكموا الناس ونبقاو نكريتيكيو ونبقاو نديروا ديك النميمه وداكشي، راه حنا كنعاقبوا راسنا براسنا. علاش؟ لحقاش فاش كنهضروا في الناس ونبقاو نكريتيكيو ونديروا داكشي لي فيبراسيون ديالنا اللي كيخرجوا كيصيفطوا ان ميساج جوستومون لسيدي ربي ولا لونيفير انه عطينا اكثر من هاد لي سيتوياسيون الخايبين، هاد لي سيتوياسيون اللي كيعطيونا هاد لي زينيرجي هادو. دونك باش نبقاو نقولوا ربي كيعاقب وربي كيديروا، نو. علاش كنهضروا ديما هكا؟ علاش كنخوفوا ولادنا ونبقاو نقولوا لهم ربي ما يبغيش غادي يعاقبك؟ علاش كنهضروا هكا؟ ما عمرنا قلنا لولادنا ربي غادي يجازيك وربي غادي يعطيك وربي كيبغي هادي وربي فوالا. فو ترانسفورمي لو لانغاج، باسي دو نيجاتيف او بوزيتيف. احنا ديما في المشاكل ديما والمرض والمشاكل والهم وهادي لا. باش غادي نتقدموا والله الا باش غادي نتقدموا هذه هي لا كونكلوزيون. حنا ما غادي نتقدموا حتى نبدلوا الدماغ ديالنا. عندنا واحد لا بويسانس في الدماغ ولكن لما بدلناش الدماغ ديالنا ما عمرنا غادي نتبدلوا. جامي غادي نيفولويو. علاش الناس كتافونسي وحنا كنبقاو؟ باسكو الدماغ ما كنخدموش الدماغ ديالنا، وباسكو كنطيحوا في دوك لي كرويونس انه سي بون راني مسلمه راني سالكه ما يوقع لي والو. نو كنصلي ما يوقع لي والو. نو خصنا نبدلو شنو كنقولوا هنايا في راسنا، نبدلو شنو واقع لنا في الدماغ ديالنا. واش الدماغ ديالنا كلهم مخرودين وكحل بحال ديك الريه نتاع بنادم اللي كما 50 عام، ولا دماغنا زوينين ونقيين وبويض ونابت فيهم الشجر؟ سي كوا شنو عندنا لادون؟ اي فريمون نقدو نديرو شي حاجه غزاله في هذا العالم، ولكن خصنا نبداو بالدماغ ديالنا. وباش نبدلو الدماغ ديالنا خصنا نتقبلوا ليدي انه ما كنعرفوش كلشي، وانه حنا ماشي حسن من الاخرين، وانه عندنا واحد الخدمه خصنا نديروها. سي نوتر ميسيون. ما جيناش الحياه غير باش ناكلو ونخدمو ونعسو. سي با دو تو سا. اون اي لا بور كالكو شوز. راه ربي ما صافتناش غير هكاك، صافتنا حتى حنا بحال دي بتي ميساجي. حتى حنا راه صافتنا باش كل واحد عطاه ان ميساج، كل واحد عطاه شي حاجه باش يديستريبيوها للعالم. كل واحد وفاش كتلقاو ديك الحاجه ما كاين ما حسن ديك راحه البال باش كتحسوا من بعد. فوالا اسمحوا لي شويه طولت. فوالا بون هذا لو بروميير لايف ان عرب. ان شاء الله لا بروشين فوا يكون حسن هذا، ولا بروشين اللي موراها تكون عاد حسن. وان شاء الله نكبروا هاد لا كوميونيتي نتاع لي فام انسبيرونت مغربيات جزائريات تونسيات عربيات مسلمات، باسكو فريمون محتاجين هادشي في لا كوميونيتي ديالنا. محتاجين هادشي و بلوس دون لو موند انتي. محتاجين دي فام لي يخمو و يكبروا العقل ديالهم ويكونوا
بواحد لا بويسانس انتيريور زوينه اللي تخلي الناس اللي معاهم عايشين معاهم حتى هما يطلعوا في هاد لا بويسانس هادي، حتى هما يكبروا في هاد الجو هذا. ما نبقاوش حنا ديما حادين غير الحاجه اللي كي نوفا باي، الحاجه اللي خايبه. انت درتي، انت فعلتي، انت دار لي هذا، قال لي هذا. صافي خويو مخكم هاد الشيء وتكلفوا بدماغكم، وتشوفوا انه فاش كنتكلفوا براسنا راه الشيء الاخر اوتور كيتبدل حتى هو. يلا ليله سعيده، ونقول لكم حتى المره الجايه ان شاء الله. دو ريان لطيفه. avec grand plaisir, j'ai même pas vu vos commentaires. Rachida, ça fait réfléchir tout ça et ça va changer. Merci pour ton live, mais avec plaisir. Avec plaisir les filles, merci à vous d'avoir été là. Gros bisous. Bye, bonne nuit. Lila Saïda, bslama.